Déchets. OK، غادي نحطها هنايا. مزيان، غادي نمشي نفس الحاجه، غادي نعاودها عاوتاني مع المنتج الاخر. ما غاديش نكمل، غادي نرجع عاوتاني من هنا من zéro. غادي نمشي، غادي يطلع ليا. OK، اشنو غادي ندير؟ غنحيد هذا، غنحيد هادشي هذا كامل اللي كاين هنا. غادي نخدم بالفيسبوك وغادي نخدم بال store، نخدم بالفيسبوك وبال store. Donc هادو هما اللي غادي نمشي، غادي نتكونسونطرا معاه. Voilà، منصة الاعلانات، غادي تدخل تكتب Ad Library Morocco. هادشي غادي دير هنا all ads، غادي تكتب شي keyword ديال رمضان. اش غادي نكتب مثلا هنا؟ ركز معايا، هنا فين كاين السر الكبير كامل وهنا فين كدير الفلوس. رمضان اللي فات كان جا عندي واحد السيد من العائلة وقال لي: يا خويا اسامه، راني بغيت نحرك، راني محنسر، بغيت ندير شي حاجة في هاد رمضان هذا، راني غير جالس. قلت ليه: واش كتعرف ال e-commerce؟ انا غادي نعطيك كيفاش تقدر تخدم في ال e-commerce باش تخدم فيها وتمشي دير شي حاجة اللي مزيانه. مع سمع الكلمة ديال ال e-commerce، شفت ليه في وجهه، بان لي تبدل الوجه ديالو. سولته، قلت ليه: مالك؟ ويقول لي: واه هذيك راه غير ولا كلشي كيديرها، راه بالي ليا كنسمع الجروبات حتى حاجة ما خدامه. وفي داكشي قلت ليه: عرفتي اش غادي دير؟ تحبس عليا التفلسفة ديالك، غادي تطبق هادشي اللي غادي نعطيك دابا واجي نتحاسبو من بعد. خدا، عطيتو شي حويجات باش يخدم بيهم، مشى خدم بيهم. سالا رمضان، بقى في ال compte bancaire ديالو 5 المليون ديال السنتيم، 5000 دولار رباح في ال compte bancaire ديالو في رمضان اللي فات. غير دابا قبل ما نبدا نصور ليك هاد la vidéo هذا، وصلني واحد ال message في التليفون، وصلني message في التليفون. ها هو مولا دابا عاود صيفط لي message اخرى عاوتاني. شنو فيه هاد ال message؟ قال لي: خويا اسامه، دير واحد السيد كيكون كيشوف هاد la vidéo هذا، قال لي: خويا اسامه، راه كنت كنخدم في ال e-commerce في الاول وكيتقاتل، يعني فاش كيعجبني كيتقاتل ومعقول. قال لي: خويا اسامه، راني مازال كنتيستي ومازال ما صدقاتش ليا في ال e-commerce. Directement سمعت الهضرة ديالو، قلت ليه: راه هادي هي l'état normal ديال l'entrepreneuriat. انت بديتي، ضروري خصك تخبط وطيح وتنوض باش انك في الاخر تلقى. وديما خلي في بالك انه راه فقط الله كيوجدك باش انه يعطيك داكشي اللي déjà هو موجدو ليك من قبل. وقد ما وجدك الله اكثر، قد ما انه كيوجد لك شي حاجة اللي تاخذها اللي كبيره. ومباشرة قلت ليه: انا دابا كنسجل في واحد la vidéo، ومني سمعت هذا ال audio ديالو هذا، غادي نزيد نعطي في هذا la vidéo هذا le maximum. وهذا الفيديو هذا مني غادي يسالي، غادي نعطيك فيه خريطة خطوة بخطوه، الا تبعتيها في هذا رمضان هذا، كنضمن ليك يسالي رمضان غتلقى في ال compte bancaire ديالك اقل شيء ماشي 5 المليون ديال السنتيم، 10 المليون ديال السنتيم، 10000 دولار غتلقاها في ال compte bancaire ديالك، الحساب البنكي ديالك، الا تبعتي هادشي اللي غادي نعطيك دابا. انا غادي نشرحو لك في وسط ال PC خطوة بخطوه. شوف، غنعطيك المنتجات، غنعطيك ال niche، غنعطيك ال offre اللي تخدم عليهم، غنعطيك الاعلانات كيفاش غادي تصايبهم في 5 ديال الدقائق، غنعطيك كيفاش تلونسي ال ads ديالك، غنعطيك كيفاش تسعر هذوك المنتجات. غادي تاخذ كلشي. انت دير راسك لا تفهم شيئا وتبع معايا خطوة بخطوه، طبق هادشي اللي غادي نعطيك. غيسالي رمضان، دير الخدمه، رمضان كامل غيسالي، غتلقى في ال compte bancaire ديالك واحد 10 مليون ديال السنتيم. فقط تبع هادشي اللي غادي نعطيك دابا step by step. هاد الفيديو هذا دار بالخصيصا رمضان، غادي يهرس la série ديال ال produits اللي كنشرح فيه باش انك تحرك. وهاد la vidéo هذا تحدي، راه يلاه صايبتو دابا وغادي ندير كلشي قدامك دابا. انا كنت في بلاصتك دابا، باغي الفلوس وباغي نخدم على رمضان، غنطبق هادشي هذا اللي غنوريك دابا باش نوريك شحال ساهله. ملي كنقول لك راه ساهل انك تجيب الفلوس في ال e-commerce، انا غنوريك دابا كيفاش تجيب الفلوس في ال e-commerce. انا دابا هادشي كامل غادي نديرو قدامك. ما عرفتش الفيديو شحال غتجي فيه من دقيقه، لا طول كاع تجي فيه واحد 20 دقيقه، ندير حنا 30 دقيقة le maximum، ياك؟ ما عرفتش شحال غادي تجي فيه، انت غتكون تشوف دابا، غادي تشوف شحال فيه. غندير ديرها قدامك، غنجيب الفلوس مباشره. Donc باش ما نطولوش بزاف، اجي نتحولوا لل PC ونبداو الخدمة ديالنا. OK، donc حنا جاب تحولنا لل PC. هذه الخريطة هذه اللي كتشوف فيها حاليا امامك، OK، هي الخريطة اللي غادي ندوزو منها. غتبدا من هنا وغادي تسالي هنا. الا تبعتي هادشي اللي غادي نوريك دابا فيها، الاخر ديال رمضان تلقى في الحساب ديال bancaire ديالك واحد 10 مليون ديال السنتيم. Donc نبداو باش ما يجيش الفيديو طويل وتمشي تطبق مباشره. Donc الهدف ديالنا حاليا هو اننا نجيبوا الفلوس، ما نتفلسفوش. هذا هو الهدف ديالنا، هذا هو الهدف ديالنا، نجيبوا الفلوس وما نتفلسفوش. يعني ما تبداش تفلسف ليا وتقول لي لا هذه ما خدا. طبق هادشي اللي غادي نعطيك. هادشي كيطبقو عطيتيه لاي واحد وجاب لي des résultats. طبقو انت، غيعطيك des résultats. فاهمين؟ Donc الهدف هو نجيبو الفلوس، ما نتفلسفوش. Donc هذه الفلوس، هاد الخنشه ديال الفلوس هذه هي الهدف الكبير. الهدف الكبير هو الخنشه ديال الفلوس. خاصها تعمر، خاص تولي عندك خنشه ديال الفلوس عامره. Good. Donc هذه هي الخنشه ديالنا. Donc المراحل اللي غادي ندوزو منهم حاليا اللي هي العثور على niche. ما غتقلبش انت على niche، انا اللي غنعطيك ال niche. العثور على المنتج، déjà وريتك كيفاش تلقى المنتج، ولكن في هذا الفيديو غنعطيك انا المنتجات. انشاء العرض، ما غتنشئوش انت، انا غادي ننشا العروض في بلاصتك ونعطيهم لك تخدم بهم. انشاء اعلانات، غادي نوريك، غنعطيك اعلانات صايبتهم، غنصايبهم قدامك وكيفاش تقدر تصايبهم انت بال copier coller. غنعطيك اطلاق الاعلانات، كيفاش تطلق الاعلانات ديالك مجانا الا ما كانش عندك فلوس راس المال، وكيفاش تطلقهم مدفوعا الا كانت عندك الفلوس وتجيب فلوس بالزربه. والمرحلة السادسه، فلوس غتبدا تدخل. Donc ستة مراحل اللي غادي ندوزو منهم. مزيان. المرحلة الاولى، العثور على niche. درت فيديو اللي شرحت لك فيه كيفاش تلقى النيتشات وكيفاش تلقى النيتشات. ما تمشيش دير هذاك الشيء دابا، خلي هذاك الشيء خدام وخاصك دير. ولكن انت رمضان ما بقى لي والو، راه بقات لي غير يومين ولا 3 ايام، خاصك تبدا. OK، donc انا غنعطيك ال niche دابا. شوف معايا في ال PC، العثور على ال niche، هذه هي اول خطوه. ال niche اللي غادي نخدموا عليه، كاين واحد ال niche كيخدم في الدول العربية والامازيغيه والدول شمال افريقيا وشمال افريقيا كامله. واحد ال niche اللي كيكون خدام في العام كامل وغيبقى خدام حتى اليوم القيامه، وكيخدم كل نهار وكيخدم كل شهر وكيخدم كل سيمانه. واحد ال niche، ها هو دابا غادي تشوفو هنا قدامك في ال PC. خدم على هاد ال niche هذا. هاد ال niche هذا ها هو في ال PC، هو الهوته. الهوته هو niche سميتو الهوته. العرب، الامازيغ ولا السكان ديال شمال افريقيا كاملين عندنا ثقافة ديال الهوته. بدا من راسك وجبد. ملي كتشوف شي offre عندك فيه الهوته كتضربو، كتقول قولبتهم، انا نزق طياز. Donc هاد القضية هادي هي اللي غادي نخدموا عليها حنا في هاد رمضان هذا، غنخدموا على الهوته، niche سميتو الهوته. مزيان. هاد الهوته هادي اشنو؟ Donc الهوته اللي غادي نخدموا هنا، غادي نخدموا على الهوته رمضان، غادي نخدموا على الهوته ديال رمضان. هذه هي الهوته اللي غادي نخدموا عليها هنا حاليا. مزيان. By the way، هاد الهوته المناسبه، هاد الهوته كيف ما قلت لك هو niche. OK، هو niche. Donc انا دابا غادي نخدم على رمضان، ولكن انت تقدر تخدم به في اي مناسبه. يعني تولي اي مناسبة كتوصل، مثلا الهوته العيد، مثلا يوصل العيد دير الهوته ديال العيد. اي حاجه، اي حاجه، اي مناسبة غادي دير الهوته المناسبه. هذا niche، هذا framework ولا تخدم به الهوته ديال كذا وكذا. ما تفلسفش، الله يرضي عليك، ما تفلسفش، ياك؟ يجيك هادشي غريب ولا شي حاجه، فقط طبق. ال business والفلوس، ملي كنكون باغي ندخل الفلوس، فلوس ما كتجيش بالذكاء. OK، فلوس ما كتجيش بالذكاء، فلوس كتجي بالتطبيق ديال داكشي اللي خدام، وهادشي اللي كنعطيك هو داكشي اللي خدام. Donc تبعوا الله يرضي عليك. الهوته المناسبه. Donc هذا هو ال niche ديالنا، هذا هو ال niche ديالنا، الهوته. صافي، سالينا، ما تزيدش اكثر من هادشي. هذا هو ال niche ديالنا، الهوته. مزيان. ندوزو step الثانية اللي عندنا، العثور على المنتج. انا دابا غادي نعطيك سلسلة ديال المنتجات، OK، ديرهم، خدم بيهم. Donc ثاني step اللي كندوزو لها من بعد ما كنلقاو ال niche، خاصنا ندوزو نلقاو المنتج. Donc step الثانيه، لقاو المنتج. انا غنعطيك دابا channel ديال المنتجات، ها هما هاد الخطوط اللي خارجين هنا، هادو هما المنتجات. Donc المنتجات حنا فين كاينين؟ حنا كاينين في شهر رمضان. Donc ما غنمشيش نبدا نتفلسف، غنمشي غنشوف داكشي اللي كيخدم في رمضان هو اللي غادي نبيعو. مزيان. Donc شنو غادي نبيع في رمضان؟ Voilà، هادو هما المنتجات اللي غادي نبيعهم في رمضان. صلايه، OK، صلايات. كلشي كيولي كيصلي، كلشي كيتزاد الايمان ديالو في رمضان وكيولي باغي يصلي. انا entrepreneur، انا نعطيهم باش يزيدوا الايمان ديالهم اكثر، وانا الايمان ديالي اصلا كاين. فوقيه، OK، مسواك. ما يمكنش انت صايم في رمضان وفي الليل وغتبدا كتقرع على بنادم داكشي، خذ لك مسواك باش يكون مزيان. بلغه، OK، وجاية ليلة القدر. ليلة القدر، ليلة القدر كنبدا نوجد لها هي من دابا. OK، ليلة القدر خاصني ندي فيها الحسنات وندي فيها الفلوس، ندي فيهم بجوج، كنربح في الدنيا وكنربح في الدين بجوج. النساء عباءه مع حجاب. عطور، خاصك تعطر، خاصك تمشي للمسجد ولا تكون الريحة ديالك ماشي مزيان. زائد منتجات المطبخ بصفة عامه. OK، زائد منتجات المطبخ، عجانه، خلاطه، اي حاجة كتمشي للمطبخ حتى هي كتخدم في رمضان مزيان. Donc هادو منتجات. مزيان، ركز معايا. المنتجات ما غنبيعوهمش حنا بحال هكذا وحده وحده، انا نوريك كيفاش غتبيع هاد المنتجات. السر هو غيبان لك السر دابا. هادو منتجات اللي غيكونوا عند كلشي، ولكن حتى واحد ما يقدر يبيعهم. الا جيتي دابا خرجتي وبديتي كتصايب اعلان بغيت تبيع فيه صلايه، ما غتباعش لك. بغيتي تبيع فوقيه، ما غتباعش لك. بغيتي تبيع مسواك، ما غيتباعش لك. راه كاين واحد السيد كيبيعو حدا الجامع، علاش غيشريو من عندك انت من الانترنت وخاصهم يتسناو؟ يعني هادشي كامل اللي خرجتي بغيتي تبيعو دابا واحد واحد، ما غيتباعش. انا غنعطيك السر علاش خاصك، شنو خاصو يدار باش يتباع لك. ركز معايا. كنحاول نزرب باش نوريك كيفاش هادشي كيدار بالزربه. OK، donc باش تزيد تاخذ هادو امثلة اللي عطيتك ديال المنتجات. OK، باش تزيد تاخذ انت، by the way، هاد المنتجات هادو، علاش عطيت هاد المنتجات هادو؟ الا مشيت للصلايه راه كاين الالاف انواع ديال الصلايات، الفوقيات كاينين الالاف ديال الانواع ديال الفوقيات، البلاغي نفس الحاجه. يعني تقدروا تخدموا نتوما كامل حاليا اللي غتفرجوا في هذا الفيديو هذا، ونفس المنتجات بدلوا الالوان وبدلوا هادشي وغتخدموا كاملين، وكامل غديروا الفلوس. واخا كاملين خدموا على نفس هاد المنتجات هادو. انا نوريك في الاخر شنو خاصو يدار. مزيان، غير تبع معايا. انا نوريك في الاخر شنو خاصك دير. انا كنت في بلاصتك شنو غنمشي ندير؟ خاص يكون عندي 0 درهم، خاص يكون عندي 0 درهم، نوريك شنو غادي نمشي ندير. مزيان، donc هو هذا. by the way، هاد الفيديو هذا راه ديال الناس اللي يلاه بادين ومبتدئين، وديال الناس اللي avancés باش يزيدوا يدخلوا فلوس اكثر ويقدروا يزيدوا هذا ال business model عندهم، يولي واحد ال cash cow، واحد البقرة حلوب كتدخل لهم الكاش باش يقدروا يروليو بالزربه. مزيان، donc باش تزيد تاخذ فكرة اخرى وتقدر تلقى منتجات اخرى، سير دخل ad library. انا ندخل ad library دابا، ها هي، voilà، منصة الاعلانات. تدخل تكتب ad library Morocco، هادشي غادي دير هنا all ads، غادي تكتب شي keyword ديال رمضان. اش غادي نكتب مثلا هنا؟ غنكتب اسيدي انا رمضان، نكتب هذا ال keyword ديال رمضان. donc نكتب رمضان، نكتب رمضان، طلعت لي 4300 اعلان اللي مطلوقه في المغرب. انا غندخل هنايا، اش غادي نبدا كنلقى؟ غنبدا كنلقى هنايا، غنبدا كنلقى بزاف الافكار ديال المنتجات. ما غاديش نمشي نهز هاد المنتجات هادو، OK، ما غنهزش هاد المنتجات، غير كنشوف انواع ديال المنتجات اللي كيتباعوا هنا في رمضان. OK، ها هو انا بديت كنلقى في الصلايات، ها هما الصلايات اللي هضرت عليهم دابا، ها هو هادو هما، شكون هذا؟ سلعتي، هادو كيبيعوا داكشي. OK، ها هو ديال المطبخ اللي قلت لك. هادشي كامل اللي قلت لك دابا اللي غتلقى دابا كاين في رمضان. ها هما العباءات وهادشي، ها هو عاوتاني ديال المطبخ. كيف غتلقى كلشي غتلقى، ها هما العباءات عاوتاني، ها هما ديال شي رمضان، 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 البخور ها هو داخل في الروائح والعطور، هادشي كامل هذا. OK، انت خذ قد ما ولات عندك بزاف ديال المنتجات هنا، قد ما ولاو عندك بزاف ديال المنتجات هنا، قد ما افضل. donc هذه باش تاخذ افكار اخرى، mais انا هنا عطيتك normalement افكار ديال هاد المنتجات هادو هما اللي غنبازي عليهم دابا وغادي نخدم بهم انا قدامك دابا باش نجيب هادشي هذا كامل. مزيان، ها هما المنتجات، صافي سالينا العثور على المنتج. احنا لقينا منتجات اللي متعلقه برمضان، good. مباشرة من موراها غادي ندوز للمرحلة الثالثة لانشاء العرض. هنا فين كاين السر، هنا ركز معايا. الا دابا حداك شي صداع ولا شي حاجه، سكت داكشي كامل، تكونسونطر معايا. الا مسرع الفيديو، نقص لي من السرعة ديالو، ركز معايا. هنا فين كاين السر الكبير كامل، وهنا فين كدير الفلوس. انا نوريك دابا كيفاش كدير الفلوس في ال e-commerce، كيفاش كدير الفلوس في ال business بصفة عامه، كيفاش تولي تعرف، تولي عندك المناعة وال philosophie ديال كيفاش كتجيب الفلوس. مزيان، انشاء العرض. donc في هذا انشاء العرض هو انني ما غنمشيش نبيع هاد ال product هذا بوحدو. الا بعت هاد ال product هذا بوحدو ما كيتسماش عندي offre، كيتسمى عندي produit بغيت نبيعو. انا دابا باغي نبيع عرض. الناس كتشري العروض، ما كتشريش المنتجات. الناس تشتري العروض ولا تشتري المنتجات. OK، donc شنو غادي ندير؟ غنمشي غادي نصايب 10 ديال les offres، 10 ديال les offres بهاد المنتجات هادو نفسهم، غنصايب 10 ديال les offres. كيفاش غادي نديرو ليها؟ حنا عندنا هاد المنتجات، كيفاش غنديرو نصايبو ليهم 10 les offres؟ السحر سيبدا الان، شوف معايا. donc انشاء العروض، نصايبو 10 ديال les offres. voilà، هادو هما 10 ديال les offres ديالنا. شنو غيكونوا في هاد ال offre هادو؟ نفس المنتجات. voilà، هنا حطيت نفس المنتجات: صلايه، مسواك، بلغه، فوقيه. شحال درت لهم الثمن؟ 149 درهم. تبع معايا، ما تزربش. نفس المنتجات عاوتاني حطيتهم هنا، voilà، درت لهم 249 درهم. نفس المنتجات حطيتهم هنا، كذا كذا، درت لهم 199 درهم. لاحظ معايا شنو كيتبدل. نفس المنتجات، شنو كيتبدل؟ كيتبدل الثمن. انا فين عندي اللعبه؟ عندي اللعبة في الثمن، ركز معايا. donc عندي هنا نفس المنتجات، عندي offre هنا، زدت عليهم هنا العطور ودرت الثمن 299 درهم، ياك؟ حطيتهم عاوتاني هنا نفس هذا ودرت لي ثمن اخر. هنا عاوتاني حطيت نفسه ودرت لي ثمن اخر. هادو نفسهم عاوتاني هنا درت لهم ثمن اخر. بقيت كنلعب هنا، درت جوج ديال البلغات بنفس المنتجات، درت ثمن اخر. هنا درت عاوتاني هادو، درت لهم ثمن اخر. هنا درت جوج ديال الفوقيات، ثمن اخر. عندي 10 ديال العروض، تقدر دير حتى 100 عرض. OK، كون كنت في بلاصتك وباغي تجيب الفلوس بزاف وباغي نتحرك بزاف، باغي ندير 50 عرض، ولكن انت دابا تكونسونطرا، خليك في 10 ديال العروض. مزيان، علاش درت هاد 10 ديال العروض هادو؟ لا يهم المنتج، يهم كيف سأقدمه. ركز لي على هاد القضية دي مزيان، الله يرضي عليك. لا يهم المنتج، يهم كيف سأقدمه. عندما يحضر التسويق، المنتج يصبح سلعة رخيصة رخيصة. ملي كيولي عندي تسويق واعر ناضي، كنولي كنلعب في المنتج كيف. كيف ما بغيت، كنولي كنبيعو كيف ما بغيت، بالثمن اللي بغيت، وللناس اللي بغيت، وبالكميه اللي بغيت، وفي الوقت اللي بغيت. لا يهم المنتج، يهم كيف سأبيعه. وهكذا كيفاش انا ابيع المنتجات، okay؟ يعني كنشد هذوك المنتجات كنرجعهم offre. شنو قلت لك؟ حنا خدامين في ال niche ديالاش؟ الهوجه. donc السيد ملي غادي يشوف راه عنده مسواك، صلايه، جلابه، بلغه، هو خاصو يشريهم في رمضان، خاصو يشريهم. ما شراهمش دابا، خاصو يشريهم في العيد، ياك؟ ضروري خاصينو. الا شرا بلغه بوحدها غتجي ثقيله. donc كيولي كيشوف هو عنده pack كامل متكامل وباثمنه مختلفه. انا نعطيك علاش الاثمنه اختلفت، درت اختلاف ديال الاثمنه هنا. شنو غتجي لي في بالو؟ هوته. الو، السلام عليكم، دخل لي الفلوس، خذ المنتج ديالك. good. علاش لعبت في الاثمنه؟ علاش درت اللعب في الاثمنه؟ علاش لعبت في الاثمنه؟ حيت هنا كنكون كنافس راسي براسي، كنافس راسي براسي. يعني كيقدر يشوف مثلا هو هذا ال offre الاول هذا، ها هو شاف هذا العرض الاول 149 درهم في نفس المنتجات، وشاف العرض الثاني في نفس المنتجات و149 درهم. انا راه بزوجهم ديالي، هاد جوج ديال العروض راه بزوجهم ديالي. ولكن انا قلت لك، مع من كتعامل؟ كتعامل مع الافارقه، شمال افريقيا، حتى في الخليج. الناس اللي خدام في الخليج خدام على هادشي غيخدم ليك، okay؟ كنبيعوا المسلمين حاليا في رمضان. اي شخص مسلم غتخدم مع هاد القضية هادي. 249 درهم غتبان لي 249 درهم ونفس المنتجات، وغتبان لي 149 درهم ونفس المنتجات، راه الفرق 100 درهم. شنو غيمشي هو يشري؟ غيمشي يشري من عندك دي 149. كاين اللي باغي la qualité غيشري من عندك دي 249 درهم. انت رابح في كل الحالات. ومني غتمشي مثلا ال offre الاخر اللي زدتي فيه عطور، راه هو نفس المنتجات ديالك عاوتاني، ولكن زدتي فيهم عطر وبعتيهم for example في العرض الخامس 278 درهم. donc السيد غيولوا عنده ثلاثة الخيارات. الا كان هو كيشري بالاعتماد على الاثمنه غيشري من عندك الرخيص، كان كيشري بالاعتماد على الجودة غيجي يشري من عندك الاغلى، الا كان طماع باغي اكثر، كيبغي يشري واحد، ماشي طماع، غير انا استعملت هذا الطماع، الا كان باغي يشري بزاف ديال المنتجات وبثمن اخر غيمشي يشري من عندك اللي زايدين فيه العطور. كان عنده مثلا شي صاحبو، okay، ولا بغى يشري شي واحد اخر، غيمشي مثلا يشري جوج ديال البلغات زائد هادوك وب 299 درهم. يعني هنا كتكون كت cibler بزاف ديال الناس اللي ساكنين في المجتمع بهاد العروض هادو ديالك انت، وما كتبقاش محبوس في offre واحد، في عرض واحد، في produit واحد، وكتقول ما خرجش لي stock ولا ما خرجش لي stock. by the way، بين قوسين، الناس اللي واحد اللي فيهم les stocks، كتمشي تشد داك ال produit ديالك اللي واحد لك فيه stock، ما تبيعوش بوحدو، غتمشي تقلب على شي منتج اخر اللي كيتباع مزيان وزيدو معاه وخدم بهذا الشيء اللي كنوريك دابا. ما غدوش الشهر يخرج لك داك stock ديالك كامل. راه ماشي المشكل انكم ما كيبغيوش يخرجوا لكم المنتجات ولا نتوما ما كتعرفوش تبيعوا، راه المشكل هو انه عندكم المعلومات الخاطئه. راه ما يمكنش انا باغي ناخذ كنز، ما يمكنش انا باغي نولي لعاب ديال الكره مثلا سوبر ستار وغنمشي نتصنت لعاب ديال الكره كيتكيف الشيشه. يعني الا بغيت نولي سوبر ستار نمشي نصور رونالدو ولا ميسي، هما اللي يوريوني كيفاش تولي سوبر ستار، حيت هما اللي عندهم المعلومة الصحيحه. غنمشي نسول واحد كيضرب الشيشة في الليل؟ وراه the same thing في ال e-commerce. باغي نجيب فلوس في ال e-commerce وننجح في ال e-commerce، ما كنمشيش كنسمع لواحد اللي غير كيتسمى انه خدام ال e-commerce، كنمشي كنسمع لواحد اللي كيدير ال e-commerce كل نهار وكيجيب الالاف ديال الطلبيات كل نهار. وهادشي هو اللي كنحاول نعطيك دابا. هذه بين قوسين خليها عندك مزيان. دابا نرجعوا هنا، عندنا ال offre ديالنا هما هادو. donc ال offre عندنا منتجات مختلفة كنجمعهم وكنبدل الاثمنه وكنزيد مرة منتج، مرة كنقص منتج، مرة كن doubler منتج. donc هنا ولاو عندنا ال offre ديالنا، عندنا 10 ديال العروض. مزيان. نقطة مهمة هنايا، okay؟ المهم أن تكون رابح بكل العروض من 30 درهم حتى 100 درهم ربح صافي. هنا المهم هو انك تكون في هاد ال offre هادو كاملين اللي صايبتيهم، هاد les packs هادو اللي صايبتيهم كامل، يكون اقل ربح عندك 30 درهم. بغيتي تربح اكثر من 100 شغلك هذاك. المهم بين 30 و 100. بغيتي تربح 150، كنتي شاطر في التسويق، تقدر تبيع اكثر، okay؟ المهم ما تهبطش عليك 30 درهم. علاش؟ حيت انت كتبيع بالكميه. انت دابا غادي تلعب بالبيع على الكميه، okay؟ تبيع la quantité، الثمن اللي رخيص. علاش؟ Donc هادي ركز معايا فيها، ركز معايا فيها مزيان هاد القضية هادي. good. التسعير. علاش؟ حيت هنا النقطة المهمه، التسعير، كيفاش غادي نسعر، شنو هي الاستراتيجية ديال التسعير اللي غادي نخدم بها. Voilà، التسعير، الاستراتيجية ديال التسعير اللي غادي نخدم بها هي تسعير الاختراق ولا ال penetration pricing. هو كندخل السوق كنختارقه. كيفاش كنخترقو؟ هو كندير ثمن اقل من كل المنافسين. كنشوف المنافسين كاملين شحال كيبيعوا وكندير اقل ثمن عليهم وكندخل لهذاك ال marché كنختار. هذه استراتيجي ماشي ديالي انا، هذه استراتيجي للعلماء ديال ال marketing، تجمعوا وخرجوا لينا هذه الاستراتيجية دي باش نخدموا بها في ال business. بغيتي تدخل لواحد السوق، كاينين ثلاثة les stratégies: كاين ال pénétration وكاين l'alignement وكاين ال d'écrémage. استراتيجية ديال الاختراق، استراتيجية ديال l'alignement هو كتشوف المنافس، اختراق هو كدير اقل ثمن في السوق باش تدخل ليه، l'alignement هو كتمشي كتشوف المنافسين ديالك بشحال كيبيعوا وكتمشي كتبلاصه حداهم وكتولي كتبيع بثمن قريب ليهم ولا بحالهم، ولا كدير d'écrémage، هو كدير هي الاستراتيجية ديال الكشط، هو كدير اعلى ثمن من كاع المنافسين اللي كاينين. هادو ثلاثة ديال الاستراتيجي ديال التسعير اللي كنديروهم ملي كنكونوا في واحد ال marché اللي فيه المنافسه. حنا دابا اختارينا استراتيجية ديال الاختراق، ال pénétration، وهي انني كندير ثمن اقل على كل المنافسين. علاش؟ حيت كنبيع la quantité. وملي كنكون خدام بالاستراتيجيه ديال الاختراق كيكون عندي المقولة الشهيرة ديال كاع التجار العرب: الرباح في المشرى ماشي في البيع. ملي كنكون خدام بالاستراتيجيه ديال ال pénétration، ديال الاختراق، كيكون عندي الرباح في المشرى وليس بالبيع. OK، donc كنكون كنربح في داكشي اللي كيفاش كنشري. انا غنوريك في الاخر كيفاش تشري مزيان. Donc كيفية التسعير، كيف تسعر؟ شوف، ما تحمقش راسك، تبع هادشي اللي كنقول لك، ما تفكرش بزاف. غادي تاخذ التكلفة الكامله، يعني بشحال كيتقام عليك ال produit، شحال كيتقام عليك المنتج، شحال غادي تخلص لي، شحال غيجيك ال cost ديال ال ads، شحال غيجيك ال confirmation، شحال بال shipping، يعني اي تكلفه، اي تكلفة عندك انت غتخسرها من جيبك كتحطها وكتزيد عليها الربح ديالك. كتزيد عليها الربح ديالك هو اللي وكتجمعهم بجوج، هما اللي كيعطيك الثمن ديال البيع. يعني كتشوف كاع دوك التكاليف اللي عندك. اسيدي، انا يتهرس ليا باب، ماشي تهرس ليا باب، عندي cost مثلا ديال الماء والضوء، مثلا ديال الماء والضوء، ياك؟ الماء والضوء ما كنخلصهمش من جيبي انا. OK، هذاك الشيء كامل كنقسمو وكنشدو وكنحطو كتكلفه وكنديرو في الثمن ديال المنتج. Business ما كتخلص حتى حاجة من جيبها، كلشي كيخلصو. ملي كتمشي لل supermarket، supermarché مثلا، في الاخر كيعطيوك واحد ال ticket، واحد الورقه، هذيك الورقة راه ما عطاوش لك فابور اللي فيها ال facture، هذيك راه انت اللي خلصتيها من جيبك باش يعطيوها لك. Business ما كيخلص حتى حاجة من جيبو. كنحسبوا كاع التكاليف اللي عندنا، كيوليو عندنا معروفين، كنزيدوا عليهم الربح ديالنا، وال total ديالهم، المجموع ديالهم، هو الثمن ديال البيع ديال المنتج. وهادشي هو اللي غادي تطبقو انت دابا. ملي غتمشي غادي تلقى المنتجات، غتمشي غتحسب شحال تقام عليك، transport، كذا كذا كذا، تحسب دوك التكاليف، كنزيد عليهم الربح ديالك اللي قلت لك انت ما بين 30 و 100 درهم، هو ال total ديالهم هو الثمن اللي غادي تبيع به هذاك المنتج عندك. مزيان، good. Donc دابا قادينا l'offre ديالنا، c'est bien. من موراها directement غندوزو لانشاء الاعلانات. غادي ننشئوا دابا الاعلانات ديالنا. Good. في انشاء الاعلانات عندنا جوج ديال les stratégies: يا اما غادي نخدم بالفيديوهات كما اريتك في الفيديو، كنت وريتك في الاعلانات كيفاش تمشي تفرج في هذا la vidéo هذا. ها هو، فين هو؟ وصل، ها هو، فين هو؟ شافوا 50، يلا شوف شو انه شافوا 50 الف شخص. غادي تشوفوا، ها هو، وريتك كيفاش تبيع فيه سبادري اللي حيدتها من رجلي وبعتها قدامك مباشره. سير شوفوا وغتعرف كيفاش تصايب فيديو فابور، ما تحتاج فيه حتى حاجه، وفيديو اللي غيخرب لك بيع، غيجيب لك البيع، تتولي تقول ما بقيتش باغي البيع الا درتي في هذا الفيديو هذا. Donc هذه هي الاستراتيجيه، تتفرج في الفيديو. Mais حنا دابا غادي نوريك صور كما سوف نرى، ولا غادي تخدم بالصور بلاصة الفيديو، غتخدم بصوره، صور كما سوف نرى الان. وهاد الصور هادو باش غادي نخدموهم؟ غادي نخدموهم ما يسمى Canva، هي اللي كتشوفها قدامك Canva. Canva it's free، فابور، باطل، ما تخلص عليها والو، zéro. وغادي تصايب بها les créatives ديالك اللي غيبيعوا ليك. مزيان. شوف، غتخدم بالفيديوهات، الفعالية ديالهم ترى اكثر. غتخدم بالصور، حتى هما مزيانين، ولكن ديما الفيديوهات كيبقاو افضل. شرحت لك من بعد في الفيديو اللي كان الفيديوهات، دابا غادي نشرح لك كيفاش تصايب صور، وصور تصايبهم بوحدك، ما تحتاج لا designer لا حتى حاجه. انا دابا غادي ندخل، قبيلة صايبت شي حاجة باش انني نختصر عليك الوقت، mais انا غنعاود نصايبهم دابا قدامك. انا ماشي designer، OK، وما عنديش مع ال design وما كنحملش شي حاجة سميتها ال design، OK، وانا غادي نصايبهم دابا قدامك. Donc Canva، ملي غادي نخدم ب Canva، غادي نمشي غندخل لل site ديال Canva، ها هو دابا غادي يتحل قدامك، ها هو. غادي نجي غادي نكتب Canva، غنفتح فيها compte فابور، ما غادي نخلص والو. غادي نجي هنا، انا كتبت product offer، ياك؟ كتبت product. كتبت product offer هنايا في ال research، غادي ندير research. okay، غادي نجي normalement اختاريت هذا اللي غادي نخدم به. اختار انت اي بلاصة هنا. okay، انا اختاريت هذا، ها هو، فين هو اللي مكتوبة فيه هذا ال Black Friday هادي. okay، غادي نجي هنا، ها هما غيعطيوك بزاف، انت اختار اللي بغيتي. انا اختاريت هذا، غادي نجي غادي ندير customize، غادي نكليكي هنا، غادي يطلع لي. okay، اشنو غادي ندير؟ غنحيد هذا، غنحيد هادشي هذا كامل اللي كاين هنا. voilà، نحيدو كامل هادشي هذا كامل. غادي نصايب دابا فوق فوطو قدامك في 5 ديال الدقائق. هادشي كامل غادي نحيدو، هادي حتى هي نحيدها، هادي غادي نهبطها بحال هكذا. انت دابا ما عندك لوغو لا والو، ما غتحتاجش اللوغو. هادي خلي هاد اللعيبات هادو، ماشي مشكل. هادي نديرها هنا، هادي غادي نحتاجها. مزيان، غنمشي نجيب هادوك التصاور ديال هادوك les photos اللي درتهم. غادي نحل هاد ال website هذا، عارفين واش سميتو ريموف بيجي. هذا غنحيد به ال background اللي كتكون في الخلف ديال المنتج. مزيان، غادي نجي هنايا، غادي ندير upload. okay، غادي نمشي لهادوك المنتجات اللي déjà انا عندي. voilà، عندي هاد الفوقية هادي، غادي ندير ليها بحال هكذا، ندير لها بحال هكذا، غادي يحيد لي ديك ال background ديالها. غندير ليها download، غيقول لك خلص. انا ما باغيش نخلص، انا باغي غير ال free، غير الفابور. حنا مغاربة ياك؟ good. غادي نجي هنا او غادي نجي هنا، ها هي التيليشارجات عندي هنا، انا غادي نجيبها، غادي نحطها هنايا. voilà، ها هي ولات عندي فوقيه ناضيه. غنجيب هاد الظل هذا تحت هنا، غادي نقادو. voilà، وهاد المرحلة وهاد القضية هادي غادي نعاودها مع كاع. ما تحتاج لا فوتوشوب، ما غتحتاج لا شيء. okay، غادي نحطها هنايا. مزيان، غادي نمشي نفس الحاجه، غادي نعاودها عاوتاني مع المنتج الاخر. ما غاديش نكمل، غادي نرجع عاوتاني من هنا من ال zéro. غادي نمشي غندير ليه upload، غنمشي نهز الثانية اللي هي هاد المسواك هذا، غادي نمشي غادي ندير ليه بحال هكذا، غنحطو هنايا، غادي تحيد ال background، غادي ندير ليه download preview. ها هو téléchargé عندي هنا. غنمشي غنهزو، غادي نجيبو، غادي نحطو هنايا، غادي نصغرو. voilà، ها هو، فينا هو؟ وغادي ندير لهادي copier coller، غتولي عندي، غنجي نجيبها نحطها تحتو هنا. okay، غنمشي غادي ندير هاد القضية هادي عاوتاني مع نفس الفيديو الاخر. غادي يقدر هنا يتسرع la vidéo باش انهم يوليو عندنا كاملين. Okay، donc هنا voilà، هما les photos كاملين صايبتهم هنايا، ها هما. okay، غادي نجيبهم كاملين وغادي نحطهم دابا هنايا. okay، شوف كيفاش كندير، غير كنهز وكنحط هنايا. غادي نحط هذا هنا مثلا، غادي نجيب هاد البالغ هادي جات ناضيه. عرفتي كيفاش تجي في ال design هادي؟ الا بغيت نبيعها غير بوحدها تجي واعر. انا راه ماشي designer الشباب، راه لست designer. okay، بحال هكذا غادي نحطها. كنحاول نزرب باش نربحو الوقت، باش نوريك انه هاد الشيء هذا ما كيحتاج داك التفلسيف اللي كيبقاو كيتفلسفوا بزاف. الفلوس كدير بالزربه حاليا، donc انت خاصك دير فلوس بالزربه. مزيان، غادي نحطهم اسيدي انا بحال هكذا، نحطهم مخربقين. انا شوف، حطهم بحال هكذا وغيتباعوا. علاش غيتباعوا واخا حطيتهم مخربقين؟ حيت كاين عليهم la demande. ملي كتكون la demande غير كنخرج وكنقول لبنادم انا موجود. ملي ما كتكونش la demande كيكون خاصني نتفلسف، كيكون خاصني ندير بزاف ديال الجهد. donc انت ما تجيش تقلب على marché ما فيش la demande. donc من بعد هنا غادي نجي هنا، غادي نجي ناخذ هادي، غادي نجي غادي ندير texte هنا. okay، وغادي نكتب عرض رمضان. ما عنديش العربية في ال clavier، كنكتب غير بالفرونسي و déjà حافظ العربية اللي كاينه في ال clavier. عرض رمضان مثلا، غادي نجي هنا، غادي ندير ليه هاد اللون هذا بالخضر مثلا ولا شي لون اخر هنا، ما عرفتش. نديرو هاد عرض رمضان، نغلظو هذا بحال هكذا وغادي نجيبوه نحطو هنايا. okay، وغنمشي لل offre ديالي. donc نكملوا. انا déjà صايب دابا هنا، normalement عندنا 10 ديال العروض، كان خاصنا نصايبوا لهم صور ديالهم. انا صايب غير ثلاثة هنا باش نعطيك exemple، الاخرين غتصايبوا بنفس الطريقه، mais غنعطيك واحد السر هنا مهم بزاف. واخا، شوف معايا هنا، عندك اربع منتجات هادو 149 درهم. شوف هنا شنو غادي نجي ندير. okay، نفسهم نفسهم ياك؟ نفسهم، ها هما، ونفس الثمن 149 درهم، 149 درهم. ولكن شوف شنو درت هنا، درت هذا مجانا. ها هو هنا ما كانش مجانا، كانوا كاملين، درت مجانا. دابا الا جيت حطيت هاد الصورة هادي غيشريو من عندي شي ناس، ولا حطيت الا شد هاد الصورة هادي غيشريها من عندي مثلا خمسه. الا جيت وحطيتها بنفس هاد الثمن هذا ونفس les produits وزدتها مجانا على هذا، غيشريها من عندي 30 شخص. هذا هو السيكولوجي ديال البشر، هذا هو السيكولوجي ديال البشر. وهذا هو، انا دابا كنعطيك شوية من الاسرار ديال التسويق، واخا ديال الاعلانات بالاحرى، ماشي التسويق كامل. donc voilà، شوف معايا، زدت هذه مجانا. غنجيب هنا غنديرهم كاملين هنا ونزيد نحط هذيك العطر اللي وريتك مثلا. voilà، عطر هنا، وغندير ليه حتى هو هاد مجانا هادي. Okay، وهذا الثمن ديالو ديال offre اخر. By the way، بين قوسين، هادشي كامل اللي كنقول لك دابا هنا ما كنكذب على حتى واحد. Okay، هادو منتجات ديالي كنلعب فيهم انا كيف ما بغيت. شنو هو الكذب؟ الكذب هو ملي كنقول شي واحد شي حاجة وكنعطيه حاجة اخرى ولا ما كنعطيه حتى حاجه، هذا هو الكذب. انا هنا كنلعب في ال offre ديالي كيف ما انا بغيت. Okay، هذا سميتو علم، سميتو marketing، باش انا نبيع، حيت الا ما درتش بحال هكذا ما غيشريش من عندي وما غنقدرش نعاون هذاك السيد باش يشري من عندي. Donc هذا خصني ندير هادشي هذا باش السيد يقدر يشري من عندي، يقدر هو يستافد، انا نستافد، والمجتمع كامل يستافد. باش نسدوا هذا القوس هذا، هادو منتجات ديالي انا عندي، هو من غادي يشري غادي نعطيه هادشي هذا كامل، وانا عاطيهم offre ات مختلفين. يعني اللي عنده فلوس، ما عندوش فلوس بزاف، راه عنده ال offre ديالو، غيمشي يشريه، غيوصلو، غيطلعوا ليه الفيسبوك، غيشري من عندي، الثمن ديالو. كاين واحد السيد عنده الفلوس، ما غضروش هو يخلص ليا حتى 500، 5000 درهم. علاش ما نمشيش ندير معاه business انا؟ علاش ما نمشيش نبيع ليه؟ Okay، donc عندي هادو كاملين هنايا، انا حطيتهم كاملين هنا. Donc هما ولاو عندي هنا ثلاثة ديال les photos. كيما قلت لك 10، خصني نصايبهم كاملين. Donc انت عندك les offres اللي déjà وريتك هنا، ها هما. Okay، هادو هما les offres اللي وريتك هنا، وهادو ديال Canva اللي جيتي دابا صايبتيهم هنايا، انك تكملهم كاملين. Ça marche. Donc غادي نرجعوا وغادي نكملوا. Good. Donc وكيف ما قلت، دابا عندنا الاعلانات ديالنا، صايبنا الاعلانات ديالنا اللي كما قلت ال offre كاملين، كنرجعوهم على شكل كيف ما كنشوفوا دابا هنا في ال PC، كنرجعوهم على هذا الشكل هذا ب Canva، كيوليو عندنا هاد ال offre. هادو هما الاعلانات ديالنا اللي غادي نطلقوا. راه شوف، راه تقدر تصايب انت احسن من هكذا. عندك تمشي دير شي copier coller، كاين شي عندك شي دير شي copier coller، كاين شي وحدين غيمشيو يهزو هادشي ويمشيو يخدموا به، راه يقدر يخدم ليك، ولكن حاول حاول دير التجويد الابداع ديالك، بين la créativité ديالك، راك عطاك الله واحد العقل باش تخدمو. Donc هادو exemple هما كتشوف فيهم قدامك حاليا. Donc عندنا عروض كتبدل الاثمنه، عندك نفس المنتجات وكتلعب بهم في الاثمنه. Donc مباشرة من موراها كندوزو لاطلاق الاعلانات. Okay، donc في اطلاق الاعلانات عندنا جوج ديال الحوايج اللي كنا غادي نشوفوهم، عندنا المجانية وعندنا المدفوعه. نتوما كاملين عزيز عليكم المجانيه، ياك؟ كلشي ما كرهش ما يخلص حتى حاجة في ال Ads ويبدا كيجيب العاق، بدا تدخل الفلوس، كلشي ما كرهتوش هاد القضيه، ياك؟ مزيانه. زيد انا نشوف صراحه، راه كاينين بزاف ديال الطرق ديال دابا باش نشرح لكم واحد القضيه. راه كاين ال organique اللي هو free وكاين ال paid، ياك؟ كاين ال organique غيجيب لك des résultats ولكن غياخذ وقت اللي طويل. ال paid كتخلص كتجيك الفلوس بالزربه. هذا هو الفرق اللي كاين ما بيناتهم. دابا انت على حساب الموارد ديالك، الا عندك الوقت وعندك الجهد غتخدم بال free، خذ السوفل. ما عندكش الوقت كبير، كبرتي في العمر ولا العمر ديالك كبير وما بقاش عندك الجهد، في بلاصة ما انك تستثمر الجهد والوقت، استثمر الفلوس باش تربح الوقت والجهد. وانت اللي عندك الجهد، ملي تولي دير الفلوس استثمرها باش تربح الوقت والجهد. راه الوقت والجهد اهم بزاف من الفلوس. هذه بين قوسين خليها عندك. Donc نرجعوا هنا، عندنا اطلاق الاعلانات لان المجانيه. الاعلانات المجانيه، نعطيك جوج ديال الطرق باش انك تخدم بالاعلانات المجانيه. اول حاجة اللي هي الفيسبوك Marketplace. الناس اللي كيحضروا ال Marketplace، كنعرف الناس اللي كيديروا عايشين من ال Marketplace. Marketplace هو انا نولي ليك دابا، عايشين من ال Marketplace. كاين اللي عنده عائلة معيشة من ال Marketplace، كيجيب منتجات، كيمشي كيحطهم في ال Marketplace، كيجيب ديك 15، 10، 30 order في النهار، كياكل وكيشرب به. هذه غير باش ما تحقرش ال Marketplace. Donc اول حاجة اللي عندنا Marketplace. ال Marketplace هو هذا. الا جيت الفيسبوك هنا غادي ندخل، الا دخلت هنا فين هو؟ كتلقى مكتوبة فيه ال Marketplace، voilà هو هذا. راه كتلقى مليسين فيه كاع داكشي. مثلا بحال هو هذا كيبيع درون هنا، كيبيع درون في ال Marketplace، هذا كيبيع تلفازه. Donc انت كتجي كدير هاد create listing وكتليستي هادوك ديالك انت. وعرفتي الا جيتي انت وليستيتيهم بهاد الطريقة هادي، بهاد الديكور هذا بحال هكذا وهذا الشيء، عرفتي راه يوليو كيتسابقوا عليك اصاحبي. اول business ديالي اللي كنت بديتو، كنت كنبيع les badges ديال Stone Island، ها هما غيبانوا لكم هنا. كنت كنبيعهم في ال Marketplace، كان winning product. كنت كنجيبو انا، كان كنت في الاولتراس وفي هاد الشيء هذا، كنت عارف ال need، يعني كنت انا كنقلب على هذوك ال badge ديال Stone Island. قلت مشيت قلبت عليهم، كنت كنجيبهم من عند واحد السيد كان كيصيفطهم ليا من كازا، كنت كنشريهم من عنده، كان كيبيع ليا الوحدة وقيله شي 2 دراهم الوحده. كان كيصيفطهم ليا مع واحد الطاكسي، كيحطهم ليا حدا واحد الكزار حدا المحطة ديال الطاكسيات. كنمشي على رجليا ولا كنتسلف شي بيكالا، كنمشي كنجيبهم وكنحطهم في الدار، كنمشي كنهزهم بحال هكذا، كنصورهم بالتليفون، كنحطهم في ال Marketplace. كل نهار كنجيب واحد 30، 40 order من ال Marketplace، وكنت كنبيعهم ب 20 درهم. كنت كنبيعو ب 20 درهم، كان ولا عندي واحد الماصو كبير ديال 20 درهم، كنت فرحان به ديك الساعه، واحد الماصو كبير كان هو اللي بديت به. marketplace خدام ومازال خدام. donc ال marketplace اللي هو هذا هو ديال الفيسبوك. وعندنا الحاجة الثانية اللي تقدر تخدم بها في المجاني هما ال small influencers، هما les influenceurs اللي يكونوا صغار، micro influencers. هادو تقدر تخدم معاهم حتى هما. okay، ال small micro influ اللي كتكون في عندهم 10 K، كاين اللي عنده قل من 10 K، 20 K بحال هكا. okay، هادو تخدم معاهم، هادو راه غيبانوا لك الزواق وداك الشيء، الله يحسن العوان. يعني انت الا مشيتي عطيتيهم هاد ال offre هادو، قول لهم let's do a collaboration، بغينا نديرو واحد la collaboration هادو وما غنخلصكمش، انت غنبيع هادو وغتاخذوا معايا commission. okay، غيبيعوا ليك، عطيهم commission 20 30% من كل pack، قسم معاهم شوية ديال الرباح وغيجيبوا لك ال trafic. وانت راه المهمة ديالك ماشي هي انك تبيع هادوك اللي غيدخلوا المرة الاولى، راه هما جابوا لك client اللي تقدر انت تبقى خدام معاهم وتبيع ليهم ديما. قلت لك هاد القضية هذه تنشوفوها هذه avancée، شوف فيديوهات les avancées. donc تقدر تخدم مع small influencers، هذه الطريقة المجانيه، جوج ديال الطرق مجانية تقدر تخدم مع small influencers. ما يخلعوكش، عايش يبان لك شي واحد عنده les followers وتخلع منه تقول وا سير contacter، يقول لي الفلوس، غادي يجاوبك مع 3 ديال الليل يجاوبك. هو اصلا علاش داير داك الانستغرام؟ دايرو باش يدخل بيه الفلوس. donc انت غتمشي غتدخل ليه يدخل الفلوس. الشجاعة الشجاعه. okay، وعندنا الطريقة المدفوعه اللي هي الفيسبوك Ads. okay، وانني كنخدم بالفيسبوك Ads. voilà، فيسبوك Ads، هذه الطريقة المدفوعه اللي هي الفيسبوك Ads هي اللي غادي نخدموا بها. وغادي نخدموا بجوج، عندنا نقدر نخدم بالواتساب ونقدر نخدم متجر الكتروني. انا غادي نشرح لك الطريقة ديال الواتساب، حيت هذا الفيديو كما قلت لك ديال الناس ديال لابادين واللي باغي يبدا بالزربه يجيب المتجر الالكتروني راه ساهل. okay، حتى ندير شي فيديو نشرح لك المتجر الالكتروني كيفاش تبيع فيه. mais دابا غادي نخدموا بالواتساب ونعطيك حتى كيفاش تطلق اعلان ديال متجر الكتروني، ونعطيك كيفاش تطلق اعلان ديال متجر الكتروني. okay، قبل ما نكمل، عندنا فيسبوك Ads خاصك تكون كتعرف ليه واحد الحاجه، والله هي اللي مكتوبة قدامك هنا: لا يوجد منطق. شي الفيسبوك Ads ما عندوش شي حاجة سميتها المنطق. الا جا شي واحد قال لك انا نعطيك méthode خدامه ليك وغتجيب لك sales، عرفوا باغي يكذب عليك ولا باغي ينصب عليك ولا باغي يدير لك رزقك. okay، فيسبوك Ads، كاع les plateformes ديال الاعلانات ما عندهمش شي حاجة سميتها المنطق، logique ما كاينش. تقدر méthode تكون خدامه لواحد الشخص كتجيب ليه 1000 بيعه في النهار، يجي يعطيها لك انت ما تجيب لك zéro، بيعه وحده ما تجيبهاش ليك. علاش؟ ما كاينش شي source باش نعرفوها. okay، donc ملي كنكون خدام في الفيسبوك Ads ما كنبقاش نسول على méthode، كنعرف كيفاش كيتلونساو les ads وانا كنبدا lancer في les ads. راه تقدر تلقى méthode ديالك انت اللي كنتي غير كتضحك ولقيتها. مؤخرا كنت كنهضر مع واحد من ال sellers، top sellers، كيدير شي 2000 بيعه في النهار، قال لي كليكيت على ال bouton الخضراء ديال الفيسبوك، صيفط ad set عادية normale ديال اللي ما عمرو طلق ads، دار فيها وقيلا ال budget، ونغون عنده ال budget، دار فيها شي budget وقيلا ديال شي 130 دولار ديال ال budget. قال لي البيع ما بقاش باغي يتحبس ليا من هذيك ال campagne، باقا خدامه حاليا لهذا الوقت، غير مؤخرا طلق. باش تعرفوا ال logique ما كاين. هذا avancé، راه نجيبو راه هو يقري الناس ال media buy، يقريهم فيسبوك Ads، وخدم بطريقة ديال واحد ماشي مبتدئ باقي يلاه كيتعلم يبدا، وشو شحال جابت لي ديال البيع. غير باش تعرفوا انه ما كاينش شي حاجة سميتها ال logique في فيسبوك Ads. okay، donc لا يوجد منطق. donc باش ما تحمقش راسك انت وتبقى تقول عطيوني طا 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 وتبقى تضيع في الوقت. الحاجة الثانية هي الميزانيه. انا غنوريها لك ملي غادي ندخلوا للفيسبوك Ads ميزانيه، وغادي نخدموا بال flexible هي الاولى. ملي غادي نكونوا خدام في ال store باش ندي بنادم لل store، نكونفيرتي لل store، غنخدم بال flexible. okay، هي واحد ال méthode ولا واحد la stratégie اللي كاينه في الفيسبوك Ads، انا نوريك كيفاش تخدم بها، ولا نخدم ب other، نخدم بانواع اخرى ديال الاعلانات اللي غادي نوريك حتى هي من غادي نوصل دابا لل Ads. okay، donc غادي نخدم بالفيسبوك Ads مزيان. donc هنا ملي غنخدم بالفيسبوك Ads راه ديروا نتوما غنبدا كنجني في المال، ولكن دابا غنمشي معاك باش نوريك شوية الفيسبوك Ads. okay، donc فيسبوك Ads كما وريتكم في الفيديو اللي قبل غتلقاو فيه présentation ديال هنا. دخلت هنايا، donc كطلع لك هذه القضية هذه هنا كيفاش تحل ad account. هذاك الشيء راه ساهل، ولا تنديرو الا بغيتي نديرو شي فيديو على كيفاش تحل ad account وتخدم به، خليها ليا لتحت. good، donc كنجي هنا كيطلع عندي هذا هو ال dashboard خاوي عندي هنا. okay، كنجي كندير create، كنكليكي على هذا ال bouton هادي، هادو كاملين خدامين. okay، ولكن انا دابا باش باغي نخدم بالفيسبوك وباغي نخدم بال store. نخدم بالفيسبوك وبال store. Donc هادو هما اللي غادي نمشي غادي نتكونسونطرا معاه. Donc باغي نخدم بالفيسبوك وباغي نخدم بال store. تقدر تخدم بال engagement، هذا تجيب لك بزاف ديال les messages، ولكن ما غيكونش البيع بزاف وغيصدعوا لك راسك. في الواتساب، الواتساب كاين في ال trafic وكاين هنا، كاينين تقريبا كاملين، ولكن normalement الا بغيتي تخدم بالواتساب غتخدم بهاد ال trafic هادي وغتخدم بال site. هادشي كنهضر عليه اللي انا شفت، يقدر يكون شي واحد كيخدم بشي حاجة اخرى وكتجيب ليه résultat، ولكن هادو هما اللي خدامين انا، ال trafic وال sales. علاش؟ حيت ملي كتحدد ال trafic وكتحدد ال sales، فيسبوك كيمشي كيجيب لك ناس اللي ال qualité ديالهم طالعه وعندهم potentiel وعندهم فلوس باش يشريو من عندك. ملي كدير ليه ال engagement كيمشي يجيب لك الزبل، كيجيب لك ال trash وكيعطي لك انت غير باش engager لك ال post ديالك. OK، donc غادي نبداو بديال الواتساب. OK، نبداو بديال الواتساب باش نخدموا هنايا، نقدروا نخدموا حنايا بال sales. OK، نخدموا ديال الواتساب بال sales، غيجيك في ال cost طالع، غيجي في ال cost طالع شويه، ولكن راه la qualité. هادشي غادي يعاونك ملي غتبدا كتكونفيرميو في ال Shippit، راه تقدر تجيبها ب cost نازل هابط. OK، وفاش ال confirmation يكون هابطة وفي ال shipping ما ياخذ من عندك حتى واحد في ال livraison وانت خاسر. وتقدر تجيب cost اللي شوية يكون متوسط، ماشي طالع، متوسط، مربحك، انت ديما رابح، انت ديما فكر غير في الربح ديالك، وغادي يخلي الناس يكونفيرمي وغادي يوصلوا livraison ديالهم، غادي ياخذوا ال produit وغادي انت تكون رابح. يعني ديما فكر في الربح ديالك انت. OK، كيفاش تمشي تخدم دابا على رمضان؟ طبق غير هادشي اللي قلت لك خطوة بخطوه. شنو قلت لك في الاول؟ حنا باغيين نديرو الفلوس، ما باغيينش نديرو يكونوا فيلسوف. OK، donc ما تكونش فيلسوف، سير تبع هاد الخطوات هادو، ومني غتبدا خدام عقلك غيبدا يعطيك بزاف ديال الافكار اخرين تقدر تخدم عليهم. طبق هادشي هذا كما قلت لك، اقل حاجة اللي غتسالي رمضان تلقاها في ال compte bancaire ديالك باذن الله تعالى هي واحد 5 المليون ديال السنتيم عندك، الا خدمتي بهادشي اللي عطيتك دابا. شوف، راه كنقول لك ديما، راه انت ما محتاج الفلوس باش دير الفلوس، انت محتاج الشجاعة باش دير الفلوس، محتاج الشجاعة باش دير الفلوس، محتاج الشجاعة باش دابا تحل ال PC ديالك وتبدا خدام على هادشي هذاك. هادشي هو اللي محتاجو انت. Good، خلي لي الكومونتيرات ديالك لتحت، بغيت نشوفك في الكومونتيرات، وما تنساش الدعوات ديالك، راه هما اللي كيخلونا كنتحركوا وكنموفيو. وان شاء الله هاد la vidéo هذا يكون هو الصدقة ديال هاد رمضان هذا، الله يتقبل منا هاد الصدقة هذه، ننتفعوا به الناس ويكون علم ينتفع به باذن الله تعالى. هاد الفيديو هذا ما تخليش عندك، باش تاخذ خاصك تعطي. بارطاجي مع شي جوج صحابك ولا خمسة ديال صحابك ولا كاع اللي صحابك اللي كيبان لك فيهم الضوء وباغيين يخدموا، بارطاجي معاهم، غادي يمشيو يخدموا به. انت غادي يخدموا به وغادي نلقاو des résultats اللي مزيانه. وانا غادي نشوفك في الكماله ديال la série في الفيديوهات الماجيه ان شاء الله. مع السلامه.